صارت يوم الجمعة 1/8، جمعة الإخلاص، جمعة الغضب، سميها مثل ما بدك، حتى توقف وتساند سوريا. بتحب أحمد الشرع ولا ما بتحبه؟ سوريا أكبر من الكل يا عمي. اليوم أنصار العالم كله على سوريا، كله على سوريا. وقفتك واجب وطني، هذا هو الواجب الوطني. ما حدا طالب منك لا ترفع ولا تشيل ولا تقاتل ولا تضارب يا عمي. وقفتك وصوتك وحضورك واجب وطني. الكل بدكم تكونوا مثل الزلزال، مثل البحر، مثل الغضب. الكل بدكم توصلوا رسالة للعالم انه هي هي سوريا. سوريا وراها رجال، وراها عالم، نساء، رجال، كبار، صغار، الكل، الكل. واجب وطني انك تنزل. ما هي عزيمة عمي، هي مو عزيمة، بدك تنزل يا عمي. كل واحد بمكانه، نحن بألمانيا، بغيره، بهولندا، الكل بده ينزل. كلياتنا بدنا نكون حاضرين وبالأرض. بدك تدافع عن بلدك، عن أرضك. مؤامرات الدنيا كلها علينا. هداك الحمار بشار كان يقول مؤامرة كونية، وهو حمار ما بيسوى كلاش. لك صرصر مو متآمر عليه. هلا الآن سوريا عن جد متآمر عليها. بدك تنزل تدافع عليها، بدك تدافع عن سوريا. الكل، الكل. حياكم الله يا أخي. دعام الفيديو، أبوس أصابيع إيدك مشان الله. حياكم الله. عاشت سوريا حرة أبية، وعاش الشعب السوري البطل. أثبتوا وجودكم يا شباب، حياكم الله. أهل حلب، أهل إدلب، أهل الدير، أهل الحسكة، أهل القامشلي، أهل الرقة، أهل حماة، أهل حمص، أهل درعا، أهل السويدة الطيبين اللي فيهم، مو هدوليك الأندال العملاء، أهل طرطوس، أهل بانياس، أهل اللاذقية، حياكم الله الكل يا شباب. أهل الشام، حياكم الله. فزعة يا رجال، حياكم الله.